الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله يا الله. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين الذي بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه ربي خير ما جزى به نبيا عن أمته. وأصلي وأسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجه بإحسان واقتفى إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأخوة والأخوات المشاهدين الكرام والأخوة الحضور الكرام، السلام الله عليكم، وطبتم وطاب ممشاكم وتباركتم من الجنة منزلا. نكمل مع حضراتكم في لقاء جديد إن شاء الله من سلسلتنا المباركة. نسأل المولى عز وجل أن ينفعنا والمشاهدين والمستمعين الحاضرين بها، آمين يا رب العالمين، ألا وهي إصلاح النفس البشرية، إصلاح نفوسنا البشرية التي تحتاج إلى كثير من الإصلاح وكثير من العمل حتى نرتقي من درجة، وأكرر في كل لقاء لا أمل، حتى نرتقي من درجة المسلمين إلى درجة المؤمنين. لأن المسلم معنى عام، لكن المؤمن هم الخواص الذين يختصهم الله سبحانه وتعالى برحمته ويدخلهم الجنة إن شاء الله بدون سابقة عذاب. اللهم اجعلني والمشاهدين والحضور الكرام منهم برحمتك يا أرحم الراحمين، آمين. نكون مع حضراتكم اليوم إن شاء الله في مطلوب، خلق مطلوب إن تمسك به المسلم ارتقى من درجة المسلم إلى درجة المؤمن، فيقال فلان مؤمن عند الله سبحانه وتعالى وعند الملائكة وعند الملأ الأعلى، ناهيك عن كونه هو مسلم بالأصل. الخلق المطلوب اختفى من بعض الناس لكنه موجود، لا زال موجودا في الأمة. تجد هناك في الأمة من الصالحين والصالحات من فيهم هذا الخلق، وهذا الخلق هو خلق الأنبياء وخلق الصالحين وخلق الأتقياء والنساء الصالحات إن شاء الله، ألا وهو ترك ما لا يعنيك، أن تترك ما لا يعنيك. تركك ما لا يعنيك. وهل هذا الخلق يحتاج إلى أن يصور وأن يبث في الإذاعات وتعقد الندوات والدروس عليه؟ نعم، تركك ما لا يعنيك خلق قد حث عليه الإسلام ونفتقده كثيرا في هذه الأيام. حقيقة تعالوا نقرأ قول الحق سبحانه وتعالى، وسوف أكتب بطريقة سريعة إن شاء الله. يقول الحق في سورة الشمس، يقول والشمس وضحاها، يقسم واو والشمس، ثم يكمل الآية. ماذا يقول الحق سبحانه وتعالى؟ أجيبوا. والقمر أيضا إذا تلاها، ثم هل انتهى القسم؟ الحق سبحانه وتعالى بدأ بالقسم، قال والشمس وضحاها قسم، ثم ثنى الحق سبحانه وتعالى جل في علاه وقال والقمر إذا تلاها. هل انتهى القسم وقال لنا ماذا يريد الله سبحانه وتعالى منا؟ لم ينتهي الحق ولم يقل ماذا يريد، فأقسم ثالثة وقال نعم والنهار إذا جلاها. طيب هل انتهى الحق؟ يقسم مرة رابعة ويقول سبحانه وتعالى والليل إذا يغشاها، والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها. طيب ماذا تريد يا رب؟ ماذا تريد أن تقول لنا؟ لا، يكمل الحق وقال وأقسم بأمور أكبر بالمخلوقات، وقال والسماء وماذا؟ وما بناها. ثم يقسم بالخامسة ويقول والأرض وما طحاها. أقسم الحق بعدة من مخلوقاته، الشمس، القمر، النهار، الليل، والسماء والأرض.
2 4 6 ستة من مخلوقاته العظيمة سبحانه وتعالى أقسم بها. طيب ماذا يريد الله سبحانه وتعالى؟ ثم يقسم مرة أخرى ويقسم ونفس وما سواها. أقسم برقم 7 من مخلوقات الله هي النفس البشرية، ونحن نتكلم عن إصلاح النفس البشرية. فتكلم الحق عن إصلاح، تكلم عن ماذا؟ تكلم عن وصف المخلوق السابع الذي أقسم به الحق سبحانه وتعالى والنفس وما سواها، وصفه لنا. ماذا قال عنه؟ فألهمها فألهمها فجورها وتقواها. طيب الله سبحانه وتعالى لو أقسم عليك مديرك في العمل، وكلكم يعمل، ومديرك في العمل أقسم عليك المرة والمرتين، هل الأمر فيه جدية أم الأمر فيه مزح؟ الأمر جاد. إذا أقسم المدير مرتين، طب إذا أقسم المدير 3 مرات، الأمر جدا خطير. لكننا لم نرى مدير يعني مدير في حكومة أو في دائرة أهلية يقسم 4 مرات على الموظف، جل ما يقسم به 3 مرات. لكن خالق السماوات والأرض الله سبحانه وتعالى القادر القاهر فوق عباده الغني عن العباد، أنتم الفقراء إلى الله والله غني، يقسم 7 مرات بمخلوقاته. هذه الواو والقسم، والشمس والقمر والنهار والليل والسماء والأرض والنفس، وفصل في النفس. ماذا يريد الحق؟ يريد أن يقول معنى بسيط فقط تصلح به الحياة. قال الحق سبحانه وتعالى بعد هذه المخلوقات كلها يقول فقط كلمتين: قد أفلح من زكاها، وقد للتأكيد، وقد خاب من دساها أي غمرها في المعاصي. يعني الله سبحانه وتعالى أقسم 7 مرات في كتابه العظيم في سورة كريمة من السور المكية، سورة الشمس: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. موضوعنا اليوم هو أفلح من زكاها. كيف يزكي الإنسان نفسه؟ بأحد طريقين لا ثالث لهما، ألا وهو يزكي النفس أنه أن يترك ما لا يعنيه وينشغل بما يعنيه. هذا ما عنته صدر السورة. يعني قد أفلح من زكاها بأنه ينشغل بالأمور التي تعنيه ويترك ما لا يعنيه. فنترك ما لا يعنيه هذه مسألة مهمة إخواني المشاهدين الكرام والحضور الأفاضل. وقد كان ومعظمنا سمع دعاء الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه. ماذا يقول في الدعاء في تزكية النفس؟ اللهم آت نفوسنا تقواها. كان يدعي النفس أحيانا، إذا الإنسان يدعي نفسه اللهم آت نفسي، أو يدعي للجميع له ولأسرته وللمسلمين: اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من. وضحت المسألة؟ فتزكية النفس من الأمور التي أنت وليها ومولاها. فتزكية الأمور من الأمور المهمة جدا التي انشغل عنها بعض الناس، لكن هناك من الصالحين والصالحات لا زال يتمسك بأنه يترك ما لا يعني. طيب، قال أيضا عليه الصلاة والسلام في حديث الترمذي والموطأ الإمام أحمد وموطأ مالك والمسند الإمام أحمد، قال: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني. أحسنت. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني. يعني لنقول مثلا من حسن الطبخ، إذا تحدثنا عن الطبخ، من حسن الطبخ أن تجعله نظيفا وفي وعاء مناسب وتقدمه في طبق مناسب وبحرارة مناسبة، من حسن الطبخ. لكن من حسن الإسلام أن تترك ما لا يعنيك. من حسن إسلام المرء يعني من الإيمان، من الإسلام الراقي الذي يرتقي به صاحبه من مسلم إلى مؤمن، وكما نبغي جميعا، هو أن يترك ما لا يعني. فكم منا يلتزم بهذه المقولة للرسول عليه الصلاة والسلام. وهذا الحديث يعتبر من أصول الأدب. طيب،
ترك ما لا يعني ليضيق الوقت لا أفصل كثيرا في هذه الأمور الجانبية، لكن نحن ندخل في الموضوع بسرعة إن شاء الله. ترك ما لا يعنيك في مسألتين لا ثالث لهما. الأمور يعني واحد، في أمور الدنيا. ترك ما لا يعنيك في أمور الدنيا كيف يعني؟ أن لا تخوض في جدال ليس من وراء طائل ما لا يعنيك. يعني تجلس في جلسة مع أخوة أو تجلسين مع أخوات ويكون الحديث حول أين تقع اليابان، هل هي فوق أمريكا أم تحت أفريقيا؟ وتجد الكل يعني بعض الناس يتعصب ويشد في أعصابه وينفعل، وقد ينتهي النقاش بزعل وتنفض الجلسة بتخشين خواطر، لأنه أين تقع اليابان أو أين يقع أو من صنع الساعة أو من كنس الشارع، أمور لا تعنينا بالمرة، لا ينفع. العلم فيها لا ينفع والجهل فيها لا يضر. أعيد، العلم فيها لا ينفع والجهل فيها لا يضر. فتجد بعض الأقوام تتقاتل من أجل هذه المسائل التي ليست. طيب تعالوا نأخذ درس في ترك الأمور التي لا تعني، في سورة نقرأها جميعا يوم الجمعة في الصباح يقرأها الناس وفي الإذاعات، فيها درس بليغ عن تركك ما لا يعنيك. أتكلم عن أي سورة؟ سورة الكهف، فتح الله عليك حاج. في سورة الكهف فيها مثال راقي جدا عن ترك ما لا يعنيك. آوى الفتية إلى الكهف، هربوا من الملك الكافر والقوم الكافرين، استيقظوا بعد 300 عام ويزيد، فقال قائل منهم عندما استيقظوا، دليل على أنهم لم يحسوا بمضي 300 عام، استيقظوا نفس الشكل، يعني ليس لهم أظافر طويلة وشعر طويل، لا، استيقظوا نفس أشكالهم لم تتغير بشيء. فقالوا، قال قائل منهم، هم كانوا على الأرجح 7 وأجلكم الله ثامنهم الكلب، فقال قائل من هؤلاء 7 كم لبثتم؟ يعني احنا كم نمنا في هذا الكهف؟ أجاب آخر قال لبثنا يوما أو بعض يوم، يعني احنا كنا تعبانين وهربانين من الملك، ممكن نمنا يوم ولا يوم ونصف ولا. ماذا قال الثالث؟ ترك ما لا يعني. ماذا قال الثالث؟ الله أعلم بما لبث. الله أعلم، ليست مسألة مهمة. ابعثوا أحدكم بولدكم هذه إلى المدينة ليأتينا بطعام وليتلطف. ذكر المهم بطعام، طعام زكي ويتلطف. دخل في الأمور التي تعني، كانوا جوعى، وترك ما لا يعني. الثاني يعني لم يقل الثالث والرابع والخامس، تخيل انه 7 بدأوا يناقشون كم لبثوا. لكن الله سبحانه وتعالى ورانا كيف هؤلاء القوم كانوا عقلاء، اهتدوا الى التوحيد، توحيد الله سبحانه وتعالى، واهتدوا الى ان يتركون الامور التي لا تعنيهم. لذا وحده هذه من اسباب انه نفوسهم كانت مزكاة من الله سبحانه وتعالى، فذكرهم الله ونتلوها في القرآن الى يوم القيامة. طيب، بعض الأخوة والأخوات يعني يدخل في أمور لا تعنيه، كأن يكون بيت فلان اشتروا سيارة، كم سعرها؟ تريد أن تشتري مثلها؟ لا. طيب كم السعر؟ كم الموديل؟ وهل هي أصلية أم مستوردة؟ يدخل في تفاصيل وكأنه صاحب معرض سيارات مع القوم، لكنه لا يريد أن يشتري. لا بأس، يعني وجدت أخ عمل مثلا حديقته بشكل معين، تسأل عن التفاصيل، هذا لا بأس، هذا يعنيك لأنك تريد أن تفعل مثل هذا، أو أوصاك أحد الأخوة، لكنه لا يعني الأمر ويدخل في شرح طويل عريض، لكنه في الآخر لا يستفاد منه شيء. المهم أضاع الوقت، أو يريد أن يبين نفسه أنه يفهم. هذا من الأمور التي يجب أن يتركها الإنسان ولا يأخذ عليها الشيء الكثير. أو تجد هناك بعض الأخوات، يعني اعذروني أيها المشاهدين الكرام والأخوة الحضور، بعض الأخوات تتباهى، أنا لا، ما في حد يقدر علي، لسانها شديد وقوي وكأنها يعني المرأة الحديدية. والله لا تعرف أن تنطق آية من كتاب الله سبحانه وتعالى، آية واحدة. جلست مع أحد النساء مرة، كانت في مشكلة، فهزمت الجميع في الجلسة، هزمت الجميع، لكنها قلبنا الموضوع، وفقنا الله سبحانه وتعالى وقلنا لنقرأ القرآن.
يا جماعة لنقرأ قرآن، والله لم تنطق آية واحدة صح، لكنها هزمت جميع الرجال والنساء في الجلسة، هزمتهم بلسانها الطويل، وتفتخر أنها لا أحد يستطيع عليها. هذه تركت ما يعنيها، هذه لم تترك ما لا يعنيها، لا انشغلت بالأمور السفاسف الأمور. أو هناك من الشباب، مع شديد الأسف، وأنا يعني أبنائي الشباب وبناتي الشابات يعني أهيبكم أن لو سألت أي شاب الآن في الفرق المحلية، يعني قد يرى هذا التسجيل في أوروبا أو في أمريكا أو في البلدان العربية أو في أستراليا، الفرق المحلية الموجودة كان يكون فريق البولدوغز ولا فريق الركبي أو فريق يونايتد أو ليفربول أو الهلال أو أي فريق في المحل في المنطقة التي تعيش فيها. اسأل الشاب أعمار اللاعبين، أسعار اللاعبين، أهداف اللاعبين، زوجات، ماذا يحب اللاعبين من أكل، ويجمع في هذا العقل الذي هو هبة من الله سبحانه وتعالى منحه الله لنا، في منتصف هذا العقل مشغول بمعلومات ليست مهمة، وليس فيه صورة أو صورتين يلفظها بشكل صحيح. أليس هذا جريمة بحق نفسك البشرية؟ فحتى تصلح نفسك البشرية تترك ما لا يعنيك في أمور الدنيا، لأنها ليست بالأمور المهمة، أو أجور الممثلين والممثلات، والممثل تزوج فلان وهذه طلقت من فلان، وكأن أخبارهم هم أخبار الصحابة يا أخي. وعندما تسأل الشاب أو الشابة يعني من أبنائنا، يعني لا يزعل علي أبنائنا وأبناتنا، عدد لي من هو الخليفة الرابع أو الثالث الراشدين، وهؤلاء سادتنا وأئمتنا وعظمائنا وتاج رؤوسنا، الخلفاء الأربعة وأئمتنا والصحابة. يسأل على هل هو عمر علي، يكنه يتكلم عن صاحبه، ولا يستطيع أن يقول سيدنا عمر أو سيدنا علي رضي الله عنه، لا يستطيع. لها علي، لا عمر، لا حزورة، لأنه الأربع خلفاء لا يعرفون بالترتيب. مشان مو بكر، اسمه بكر الخليفة، بكر اتق الله، وأنت أبوه ماذا كنت تفعل؟ شغلت بما لا يعنيه، انشغل الولد بما لا يعنيه. طيب خليه يلعب كرة، خليه يعرف أسماء اللاعبين، لكن يعرف أسماء الصحابة، اللي يعرف أسماء الصور. لو سألته كم سورة في القرآن، يقول واحد سألت مرة شاب يقول لي هن أظن 100,000 سورة موجودة في القرآن، لا يعرف كم عدد السور في القرآن. لماذا؟ لأنه انشغل بما لا يعنيه حتى أذنيه، وترك ما لا يعنيه وافتقر إليه. النوع الثاني في موضوعنا تركك ما لا يعنيك في أمور الدنيا في أمور الدين. أن تترك ما لا يعنيك في أمور الدين. طيب كيف هذا؟ تترك الصلاة والصوم؟ لا، تترك الأمور التي تخص العلماء. يعني كيف؟ لا تدخل في مسائل العلم وفي المسائل الفقهية التي تحتاج إلى أهل العلم وأهل الاختصاص يتكلمون فيها، وتدخل فيها أنت بقوة. وهناك من يقول أنا ما مقتنع برأي الشافعي. تعرف من هو الشافعي؟ طب اسم الشافعي والله ما أعرفه. وين ساكن الشافعي؟ هو الشافعي مش كان في مكة؟ لا يعلم أين كان الشافعي، ولكنه غير مقتنع برأيه. ولم يقرأ القرآن هو. يعني القرآن يأتي في رمضان يقرأ نصف القرآن ويترك، ثم يعود السنة الماضية يقرأ النصف ويترك، يبقى جزء من القرآن لم يمر عليه طوال حياته، ثم يقول أنا ما عجبني رأي الشافعي. يعني هم العلماء ماذا فعلوا؟ وكما قال فضيلة الدكتور عمر عبد الكافي، بعض من يدعون العلم، يعني قرأ له كتابين في العلم الشرعي وهو ليس طويل بعلم، يأتي ويقول هم رجال، يقصد أبو حنيفة والشافعي ومالك وأحمد الأئمة المجتهدين المعروفين. هناك أكثر من هؤلاء لكن هؤلاء معروفين. يأتي يقول هم رجال ونحن رجال، أنا أختلف معهم أربعتهم. يسلم، أنت تختلف مع الأربعة؟ أنت صدقت. والكلام يا عمر عبد الكافي يعني حفظه الله لنا، يقول له أنت صدقت، هم رجال لكنك أنت رجل أنا أشك فيك، اللي تدعي على هؤلاء أنه أنت تساويهم بالرأس وبالطول وبالقامة. فهذا شيء يجب أن يعني نتقي الله سبحانه وتعالى وننتبه إلى كلامنا. بينما في أمور الدنيا، شوف، في أمور الدين يعترض على المفتي. وقبل أيام اعترض أحد على سماحة المفتي، ساق حديث الرسول عليه الصلاة والسلام، المفتي ساق حديث للرسول صحيح،
فقال له أين دليلك؟ هو الرجل ساق حديث، هو ذاك لم يفقه الحديث، لكنه لأن خالف هواه يقول للمفتي أين دليلك؟ تخيل، يقول لمفتي البلاد أين دليلك؟ وهو هو حتى لا يتكلم العربية بشكل صحيح، عربية مكسرة، ويقول المفتي أين دليلك؟ بينما نفس الشخص عندما يذهب إلى صيدلية ويشتري دواء ويجد التي تبيع الدواء الموظفة بنتا صغيرة ليست مسلمة، وقد تكون تعبد بقرة أو معزة كرب لها والعياذ بالله، لكنها عندما تقول له خذ 3 حبات ولا تأخذ 4 حبات، يلتزم أم لا يلتزم؟ يقول لها سمعنا وأطعنا. وخذ الحباية قبل النوم بنصف ساعة، سمعنا وأطعنا. للبنت التي لأنه احترم ماذا؟ احترم الاختصاص، وهذا لا بأس، وجميعنا يحترم أهل الاختصاص، سواء الصيدلانية المسلمة أو الغير مسلمة، أو الطبيب أو المهندس أو السباك أو النيرس، أو نحترم أصحاب الاختصاص. لماذا تأتي إلى موضوع الدين وتدخل فيما لا يعنيك؟ فهذا من الخطأ الكبير، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ننع بأنفسنا عنه. أيضا في خصوص أن تترك ما لا يعنيك، هو بعض أهل العلم، لا أقول الكل، أهل العلم ما شاء الله عليهم يعني يخوضون حربا ضروسة ضد الباطل في هذه الأيام وفي هذا زمن الفتن، لكن بعض أهل العلم يخوض في مسائل الخلاف والفروقات بين المذاهب. أصلح يعني غفر الله لهم ولنا. الفروقات بين المذاهب لا تطرح أمام العوام. من الخطأ أن تطرح مسألة فقهية تدرس في المجامع الفقهية بين العلماء أصحاب الاختصاص، يطرحها على العوام في التلفزيون ويتلقى اتصالات ويعمل الأمور كلها فوضى في فوضى ويخلق فتنة. أو بعض الفرق الضالة يعني هدانا وإياهم الله إلى الطريق السويم، يعني يدخل الناس في مسائل، شوف، لا يتركون في أمور الدين، ترك ما لا يعني لا يلتزم فيها. كيف؟ يدخل الناس في أمور تخص الذات الإلهية، تخص الله سبحانه وتعالى. نحن تلقيناها كمسلمين منذ 1400 عام كابرا عن كابر، علماءنا وصلنا إلى اليوم. إن الله استوى على العرش كما ذكره في القرآن جل في علاه، استوى على العرش. كيفية الاستواء مجهول، لكننا نقول أنه استوى على العرش. الله له يد، ذكر والبل يداه مبسوطتان. الحق قال في القرآن ونحن نصدق القرآن يداه مبسوطتان. ليس معنى أن أشرت أنه يداه كيدي المحدثكم اليوم، لا، يداه كيف شاء، ليس كمثله شيء. فيأتي ويطرح على العوام هذه المسائل ويشكك، وقال قد قيل في العرب نفي العيب حيث لا عيب عيب. نفي العيب حيث لا عيب عيب، بمعنى يعني تذهب وتجلس في جلسة يعني مثلا محترمة وفيها ناس، وتقول هذا الإنسان المحترم الذي سمعكم لم يزني ولم يدخل الخمارة وعمره لم يرافق الراقصات. أنت تنفي عيب عن إنسان محترم، هو عيب. العملية بحد ذاتها هي عيب. فيدخل في تكفير المسلمين ويدخل في مسائل طويلة عريضة ليس لها صالح، بل يزرع البلبلة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبتعد الناس عن مثل هذه الأفكار، لأنها ويكفر الناس. بينما نسي حديث الرسول عليه الصلاة والسلام، ماذا قال الرسول في موضوع الكفر؟ قال في حديث أيما رجل قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما. فيدخل أحد العوام، لأن الكفر، طب اسأل أحد العلماء الكبار تكفر فلان فرقة، يقول لك أتوقف، يخاف لأنه يعلم. العلماء الكبار لو سألت أي من العلامة القرضاوي أو الشيخ بن عثيمين رحمة الله عليه أو الشيخ محمد حسان، مشايخنا أو الشيخ عبد الملك السعدي، مشايخنا الكبار والعظام، يعني حفظ الله منهم من حفظ من بقي حيا، تسأل عن تكفير فرقة يقول لا أكفر. العوام يكفرون على طول، فلان كفار، يقين الكفر له ضوابط شرعية، له أصول. فهذا يدخل بما لا يعنيه في أمور الدين ويكفر الناس. والرسول حذر قال أيما رجل قال لأخيه المسلم يا كافر، لبعيد يا كافر، فقد باء بها أحدهما. بمعنى إذا الصاحب لم يكن كافر فأنت كافر. مسألة خطيرة، خطوط حمراء يجب أن لا نقترب منها. نجد العوام يقتحمون بكل قوة لمثل هذه المسائل. أختم كلامي مع حضراتكم في مسألة أخيرة، هي أن نلتزم الهدي النبوي الكريم. كان عليه الصلاة والسلام روي عنه أنه كان
طويل الصمت كثير الابتسام. طويل الصمت كثير الابتسام. هذه كانت صفة المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه، لأنه لم يتدخل في أي أمور لا تعنيه. فعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: من كثر كلامه كثر سقطه. الذي يكثر كلامه يكثر سقطه، ومن كثر سقطه كثرت ذنوبه، ومن كثرت ذنوبه دخل النار والعياذ بالله العظيم إن شاء الله. اللهم احفظني والإخوة والمشاهدين الكرام. وقال السيوطي، الإمام السيوطي المعروف، قال كلمة أريد أن أدونها لأنها جميلة جدا. قال: لو سكت من لا يعرف لقل اختلاف. يعني أنت تطرح مسألة أمامك في المستقبل، نفذ هذه القاعدة، تطرح أمامك مسألة لا تعلم فيها شيء، يا أخي اسكت ومتع أذنيك بالسماع. في اختراع موجود على هذه الكوكب، على كوكب الأرض، على هذا الكوكب، كوكب الأرض الذي نعيش عليه، اختراع قديم يقولون فيه عند العوام، وهو اختراع جميل. أنا أسميه اختراع، لا أقول قول، لأنه اختراع. السكوت. إذا كان الكلام من فضة فالسكوت من ذهب. هذا الاختراع الحديث جدا عند بعض الناس لم يصل إلى كثير من الناس. اسكت تنجي، من صمت نجا. يعني قال الحسن البصري: من علامات إعراض الله تعالى عن العبد. والله كلام خطير. أختم كلامي بهذا مع حضراتكم بهذا القول الحسن البصري رحمه الله، وهو سيد التابعين، إمام التابعين، يعني رباه الصحابة. هذا الرجل الحسن البصري رباه الصحابة، فعلم جاء من الصحابة مباشرة. قال: من علامات إعراض الله تعالى عن العبد أن يجعل شغله فيما لا يعنيه، خذلانا من الله عز وجل. أعيد: من علامات. طيب كيف تعرف علامات رضا الله عنك؟ هو كيف تعرفين علامة رضا الله عنك أو علامة إعراض الله عنك والعياذ بالله؟ لا أحد منا يريد أن يكون في موقف أو في موقع الله سبحانه وتعالى يعرض عنه. علامة إعراض الله عنك وأن الله يعني بعيد عنك برحمته وفي وضعته الإلهية وبتوفيقه بعيد عنك. كيف تعرف هذا؟ إنه يجعل شغلك فيما لا يعنيك. فإذا الله جعل شغلك فيما يعنيك، هذا من علامات إيش؟ من علامات قبول الله لك سبحانه وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل شغلنا فيما يعنينا، وأن يبعدنا عن ما لا يعنينا، ويجعلنا هداة المهديين، نهدي بإذنه سبحانه وتعالى لطريقه المستقيم. أرجو أن يكون قد نفعنا الله سبحانه وتعالى من إصلاح النفس البشرية بمطلوب اليوم، ألا وهو ترك ما لا يعنيه. أسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق لي ولكم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.